هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا نعسانة. رايحة طالعة ويا عمتي، عمتي مو بنت عمتي، عمتي. طالعين للسوق، وطبعا الجو مطر وبرد انجماد، فهسه رايحين للسوق نشتري كم شغلة واجيب بريد. دقيقة. ايه حبايبي، رايحة اجيب البريد، و باكر معزومين، ما عندي شغل و اجيب كم شغلة، وصار كم يوم ما طالعة، فمشتاقة للسوق، مشتاقة اشتري، مشتاقة لكل شي وكلاشي، لأن صار كم يوم ما طالعة وأنا متعودة أطلع. فخليكم ويانا نشوف شو راح نسوي اليوم. نطلع ويا عمتي، so cute، يعني كلش cute، كلش cute. طبعا جماد يا ربي، وشعري كله، شعري كله مطر، شنو شعري كله مبلل. هسه طلعت من الحمام مثل ما تشوفون، كفشتي لفيتها بس، ولا لا نشفت ولا شعري ما نشف. شعري نادرا انشف لان ما اريد يخرب. فخليكم ويانا ولا تنسوا الاشتراك بالقناه، تفرجوا لايكاتكم، سووا share الفيديو، ما اشترك اشتركوا، انا احبكم. وهاي طلعة طلعوعي اليوم ويا عمتي جوانا. تشتاقان زاني يك جنطة، اي جنطة سندي منوهن يك يكي خوش قتشي ولا خذها هالقري فرجوانا فري فرجوانا. جاري ما يسي فيتامين قام بعدها باقية. هدايا هاي أدوية. ها هذا الطعم ايش قد طيب، مال شو يسموها، سليم لوسن، شو يسموه، يعني الكلمة مالته ما حلوة بالعربي، بلغم. ايع كلش طيب طعمه، مرة ضقته، اشتريت الحلاوة وضقته. وي هنا قاني بدل كرناه. العلبة. هسه رايحين المحل المفضل مالتي، محل المفضل مالتي شنو هنا مخمة باقمة. نشوف شنو اكو. شنو اكو؟ باري ميكي احتياط؟ نجيب احتياط. شو شنو اكو؟ اخذت موتشي بالشوكولا نجربه، مبين طيب. اشتريت من هاي الكبيرة، طبعا تخبل. اشتريت الصغار هم تذكرون كوما، هي هذني كان تخفيض عليها، واشتريت الكبيرة حاطة بالحمام، بس هاي الصغار راح ادزها للعراق من اجي اللي استعملهم، لان ابد ما استعمل شغلات العراق هناك، خاف يتأذى شعري. الكنيدي دو الكنيدي. والله ماما شو نسوالف. مكياجات. يعني شاورنا ارزان، هاي هم رخيصة، سكراب وكريم مو هالسوالف. والله قويات. هلا بتقزان تويدي؟ اوش وبزانم كرنان يعني شيء اسفنجة يا؟ اسفنجة. اسفنج؟ اي زبرة. صارنا ايش قد ندور على هذا الكوكيز، هسه يلا وصل. خل اشتري من عنده، كلش طعمه طيب وهيك لين لين مو يابس، اكو كوكيز يكون كلش يابس. هسه ناكل، اجرب الموتشي الجديد. عمتي تضحك علي. Süß und. Kacou, please, ich weiß nicht, ben çeke. Wes, wes, wes. من ترمي من ترمي ايه شنو؟ نجرب الكوكيز، انا مجربته. طيب، شوفوا الكيس مالته شقد cute. هذا شوف شقد لين. Fırıs niyet يلا. تقول هواية. طبعا يجنن. ليش؟ الكوكيز دائما يكون شوية يابس، بس هذا مو يابس. الجمال، شوفوا يموع بالايد. معكم وراسي تامبير، كلش طيب. شوفوا شوفوا، يخبل. هاي احنا مسوين date ويا عمتي. اكلنا وشربنا وصحصحنا، وهسه راح للمحل اشتري بعد باكيتين من الكوكيز لان كلش احبه، اخاف همه يبقى لان صار سنه مختفي. فهسه ار اي كذبيه. والله انتهي بس زين. هسه اخاف همي كان مختفي سنه، فقلت اروح بعد اشتري، اخاف للسنه الجايه ايفهم. يلا دايق، يلا يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. راحت عافتني. الجو جميل وشاعري. الله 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 الله. الاشجار صار برتقاليات مال خريف لو ربيع، اسمه واحد من الاثنين. المهم راحت طبت للصيدلية، هم ما حسبت الحساب. هسه تشوف الفيديو وتحكي عليه. طبعا ما مبقية صيدلية ما مشتغلة بيها اني. هذا كلش طيب. حلو. هاي خود تنگی کیدو هنی پانی کیدو بچوکی کیدی کیف خوده. 400 شيء. نه وان سايزة. قصدي من هنا يا كرياوة لو 30 بلا ما كنت. انت فتحتي وين؟ تعال يا طماطم سين منيرة. كم بس؟ هلا شواربة. بس كما يا فراس والله شوار، بس هاي يبقى همينة. انا ما لو وردقات. اشتري خيار سردة لان تمرض، انا شعري مبلل. اي خيار بو؟ No. سأشتري أنا، بس خل أدور زين. إيه هذا آخذ تلقي يا قبل رمان ياهو بويمن ياهو بويمن شي ياهو. ناخذ هذا، حلو شكله مبين، راح اخذ هاي. دلفين تريد اثنين؟ لا، دوان من يكي بام يصير أربعة لأن حلاوة كلش يحبه. طبعا هاي هم أحلى من هذا. هريسة قال مكتاونة. العدس هذا حلو من حسكم لي، دائما اشتري من هذا. هذا ما حلو. هو خاصني لا. نعم، عجينة وقت من يزعم شنو. Indian Gate احسن هنا، Indian Gate احسن. تمن ويا محمود، هذا يخبل، هذا يخبل ويا محمود. Ay sucuk sende. عمتي خلتها بالسيارة، اجيت لهذا المحل. اعتقد مرضت بالقوة، دا اتنفس، خشمي ما اعرف، خشمي، عيني، يعني شعري مبلل، فاعتقد تمرضت، اسم الله عليكم وعلي. اجيت هنا اشوف عندهم عظم ابو الحلقوم، الكولاجين. شنو هاي؟ لالنجي معفن. ليش هيك عندي لالنجي بالبيت ما حد ياكله؟ احنا ضد الهاي، ضد الفواكه. يم عمتي وصلتها. طبعا هنا وقفت السيارة، نزلت الغراض، بس رحت باركنت السيارة حتى اروح نتغدى. راح تسوي لنا غدا. الجو صار كلش بارد، ما اعرف منتظرتني. لا، راحت، راحت، راحت. ليش هالخيانة يا دايا؟ دايا ليش؟ ها دايا. Merci beaucoup. طبعا راجعة للبيت لأنه وصلت لي رسالة أنه جاي كرتونة هدية قدام الباب من محل ورد وبيها غراض وهدايا. زين، حتى طاقين صورة شو يسموها، للوردة شلون حاطها قدام الباب، يعني مو الوردة، يعني الكرتونة، بس من محل ورد، يعني لأن الرسالة جت لي من محل ورد. لأن هسه مطر أخاف يتبلل، فلذلك صعدت. طبعا والله هسه قدامكم شفتوا، صعدت ورأسا جت لي رسالة وهسه نزلت أروح أشوف شنو الموضوع. شوفوا هاي الكرتونة، هسه نشوف بعدين أشوف شنو بيها، لأنه لازم أروح بيت عمتي. شايفين؟ طبعا حتى نسيت أجيب المفتاح مال البيت بالسيارة، هسه لازم أصعد مرة ثانية. هاي محل مال ورد، تمام. فخل أجيب المفتاح وبعدين نطب للبيت. هاي المفتاح جبته، بس خل أطلع هاي العلاقة. اشتريت عظيم والعظم مطشر. خل أنزل 7 اب همينة، ببسيات معرفة بالصندوق. وحطينا الكرتونة بالبيت بخير وسلامة، من أرجع أفتحها نشوف شنو بيها. بس يعني من محل ورد و تمام. غنية وأحب الهدية، يا سلام. هسه نروح بيت عمتي. طبعا تعبت، هسه نروح بيت عمتي وبعد نشوف شنو تطبخ لنا، ناكل. وباكر معزومين بخير وسلامة، فما عندي شغل باكر. خليكم ويانا شوف شو نسوي. طبعا اليوم كم مرة رحت وجيت، تعبت والله تعبت. ما شاء الله هسه الجو صار شوي دافي وحلو ما شاء الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. نروح يم عمتي ناكل الأكلات الطيبة والقعدة الحلوة اللي كلها بها خير وبركة ولطافة وجمال. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا كريم. بخورات، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وين نحطها؟ وين نجعفصهم؟ اكو هناك، تعالوا نجعفصها هنا، نجعفصها. هاي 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 هيك. هاي صار ال تناوي كاس ايه برغل. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي الطرشي هي مسويتها، صلوات على محمد. الله. دايا خيارة قد ياكلني دينا. احسن خرمة خرم خوشة. ايه هاي ما تسلقهم، هيجي فريش تحطه حتى لا يصير لين وما ادري شلون. خبز هي هم مسويته. ايش؟ عشقي هذا ال soup مال الدجاج مالتها خبل. بسم الله. بس الدنيا. هاي جوجا، جوعان؟ يلا حبيبي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا كريم. دەست خۆش دایە گیان، دەستت لە دنیا. دەستت لە دنیا دایە گیان. زانە حەزکەت لە citron. والله دايا. جوجا لها. قابەگە بە پێ جوجا بچوو دای بەسە هەن کردیە حەرماڵ. ئا بچوو بچوو حەزکێ لە لێم جا لەو هەنە بچوو. ئەرا توزتر خۆم بانێ بان چۆ. دەستت لە دنیا. اللهم صل على محمد وآل محمد. يلا دايا باو تعالي. هەم چێ ژی بەتانێگەو. دەستت لە دنیا. دەست خۆش. رجعت للبيت. شوفوا العفريتة شلون طالعة. هاي ايش قد وتجتي؟ وين تطبين وين؟ حتى مشي ما تعرفين تمشين، يعني إذا هسه أدوس عليك أحد يقول لي ليش؟ ها أحد يقول لي ليش إذا يعني إذا أدوس عليك أحد يقول لي ليش؟ ها ها شو تريدين؟ ها ها قومي تعاي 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 تعاي. حبايبي رجعنا للبيت. على اشوفكم مشترياتي. اشتريت رماناية، طمطومات 4 هواية طبعا هم راح يخربوا. واشتريت بعد زيتون. شوفوا عندي هنا 2، ما عليكم بالهوسة لأن بعدني مو مرتبة. 2 هنا. وواحد هنا وواحد بالمخزن، هاي صار أربعة. حلاوة كلش، أهم شي حلاوة يحبها. هنا اشتريت خيارات وأخذت هذا مال مطبخ وحمام وبيت وكل شي وكلاشي، يعني زين ب100 وحدة. واخذت هنا افوكادو مثل ما تشوفون. تعالوا نشوف هنا شنو اخذت. كوكيز اللي احبه، صار لي سنه، حتى البنية قالت هواي مشتريه من عنده، صار سنة ماكو. قلت لها ايه، انت هم ملاحظه؟ قالت ايه، اني هم احبه، صار سنة ماكو، هسه رجعوه. فاشتريت باكيت، باكيتين، بها اربع اكياس. هاي باكيتين، باكيتين. قمت اشفط. ثلاث باكيتات واربع باكيتات، واكلنا وحده انا وعمتي. okay، اخذت هذا شو يسمونه ال cap مال شعر، كلش حلو لونه، الي هدية. كريم مال وجه. هذا الموتشي اشتريناه، ما حبيته، مو يعني حتى ما اعرف شنو طعم، استغفر الله، بس okay. اشتريت هذا زبدة هاي للجسم، اي كولاجين، ريحته طيبة. هاي هدية، هاي هدايا، هاي هم زبدة مال الجسم. واشتريت هذا البسكويت الطيب، اموت عليه، كلش طيب، كل كيس بنكهة للشغل. شنو هاي؟ ها، وهاي انطوني اياها هدية، لانه شو يسموها استعمل ال app مال المحل كل ما اشتري، فربحت هذا الكيس يعني. اشتريت هاي الماسكات همينة مال تحت العين، هدايا. وهاي كانت مشترياتي قليلة، بس هيك كنا طالعين يعني. وهاي هدية وصلت، كنت حاجزتها البت بنت عمتي، جابت نونو، فإن شاء الله راح نزورها فناخذ لها هدية، وإن شاء الله هم نصور أكيد من نروح عندها. فهاي كانت مشترياتي، خليني أصفطها وبعدين نشوف الهدية اللي وصلت لي، اللي كانت قدام الباب. تعالوا هسه نفتح الكرتونة نشوف شنو بيها. هي مال ورد أكيد يعني، بس ثقيلة، ما أعتقد هيجي ورد ثقيل. تعالوا نشوف شنو بيها. wow، so cute! يا ربي، قلت لكم بيها شغلات. wow، راح نطلعها ونشوف. شوفوا الجمال! طبعا صورت من طلعتها، صورت الانستغرام والتيك توك وهاي، فشوفوا الجمال، الوردة تجنن تجنن. عندنا هنا دازيليا عصير همينة، وهاي دعبولات شوكولات. عندي هنا شوكولات قلوب. شايفين هيجي جمال؟ مستحيل اكو هيجي جمال. يا ربي، غنية وأحب الهدية. كلش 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 ميرسي، وكلش كلش فرحت فيها. ما شاء الله، شوف الجمال، تبارك الله، كلش حبيت. يا سلام! خلينا نروح نخليها بفازة حتى لا تخرب، لأنه من الظهر لي هسه هي كانت بالكرتونة، فهسه نروح شنو نطلع جماليتها. طبعا فتحتها، هاي حاطين بيه مي حتى لا يخرب، وهنا اكو كارت مكتوب بيه رسالة، تعالوا خل نقراها. اتخبل يا ربي! طبعا ماكو شي، طبعا مكتوب بالنرويجي مثل ما شفتوا. راح اقراها، واللي يتابعوني من النرويج راح يفتهمون شنو مكتوب، واحاول انه اترجمها لكم شوية. Jeg tenkte på å gi deg øynene mine. Men jeg var redd for at jeg skulle savne deg og ikke kunne se deg. Så jeg gir deg en rose som jeg plantet i hjertet mitt og vannet fra øynene mine. كلمات كلش حلوة، بس أعتقد من العربي للنرويجي مترجم. أني فكرت أنطي عيوني إلك. على اساس العربي مالتي انا كلش تمام، النوب اترجم من النرويجي للعربي، بس اني كنت خايف انه اشتاق لك وما اشوفك، فلذلك انطيك وردة som jeg plantet i hjertet mitt، اعطيك وردة اني زارعها بقلبي والمي من عيوني. شوف الترجمة. فتعرفون أنا العربي مالتي مكسر، فيعني الكلام كلش حلو وأتمنى افتهمتوها. وال card so cute، كلش عجبتني، وميرسي كلش شوية على الوردة الجميلة، كلش حلوة، كلش حبيتها. merci merci merci. شنو شو صاير فرنسية أنا؟ ميرسي كلش هواية، كلش cute، كلش حبيت. ودائما أقولها، غنية وأحب الهدية، وأحلى شي ويا الكفوشة هو لازم أفتح شعري وأحط حمرة حمرة وأقرأ ال card وأصير رومانسية، بس حاليا مو وقت الرومانسية لأنه البيت مقلوب قلب وما عندي خلق وتعبانة وشغل وبيت، وكنت رايحة للسوق وراجعة. فالمهم وصلت لي شغلة ريحت شلون يقولون مزاجي، غيرت مزاجي، و وايد حكي حلو عندي بس ما أعرف أعبرها. thank you، كلش حبيت، كلش ميرسي، كلش cute. وخليكم ويانا حتى نحطها بالفازة، نرجع نصورها وبعدين نقول لكم تصبحون على خير. تشوفون مقصوصة وحاضرة، بس راح أحطها. حطيت مي وشكر حتى لا يخرب، يعيش أكثر. خل دقيقة. وهاي جمال الوردة حبايبي، طبعا ما فتحتها، هي مقصوصة وحاضرة، هيك بقيتها. وهذا ال card الجميل بقيتها. تمام، يا سلام. هسه نقول لكم تصبحون على خير وتصبحون على ورود جميلة وأحلام سعيدة ووردية وحمراء. أحبكم كومات، bye bye.